لو الحكاية فيها إن فيتو. أنا أحمد جمال خفاجة، أنا قائد فريق التدخل السريع في الهلال الأحمر مصر فرع بورسعيد. الفريق متدرب على الطوارئ، في 3 فرق بيغطوا بورسعيد، الفريق مكون من 5. احنا بننزل في خط الطوارئ كجهة مساعدة للسلطات العامة. فاحنا خطتنا في ايام الاستفتاء بننزل نلف على اللجان وبنبلغ ارقام غرفة العمليات بتاعتنا. لو في اي حاجة الناس بتتصل بينا واحنا هم متواجدين حواليهم على طول بصفة السبب. شكرا. فيتو.